أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نعلمكم طريقة جديدة وبسيطة بالنسبة للمصابيح الليد. هاي المصباح الليد فتحناه مثل ما تشوفون. من أن تفتحه تسحب هذا راح تطلع الليد. هذا الليد مربوط على صفيحة من الألمنيوم، ويكون في داخله اللي تشوفوه هو هذا الكارت اللي يجهز الفولتية للليدات. من الدخول الحار والبارد 220 فولت اي سي. زين، هسه راح نشغل لكم اياه. هاي الكهرباء، شوف اخواني اشتعل مثل ما تشوفون توهج. احنا اليوم شنو درسنا؟ احنا اليوم نريد الليد بعد ما يعطل، نريد مصباح الليد بعد ما يعطل، وخاصة المصابيح اللي شرتنا عليها اللي صلحناها مثل هذا شوفوا شرتنا عليه الليد. هاي الحالة اذا شغلنا هالشكل ورا ما شرتنا على الليد العاطل، اذا انطيناه منها كهرباء 220 ورا يوم يومين راح يحترق، وكلكم تعرفون هاي الشغلة. اليوم احنا جبنا لكم طريقة نضيف شغلة للكارت بحيث بعد ما يحترق الليد. حتى لو كان مصلح ليد او ليدين مشرت عليهن او 3 ليدات مشرت عليهن او 4 او 5 الى اخره. ايش راح نسوي؟ راح نجيب متسعة سيراميك قيمتها 1 مايكرو او اقل، 1 مايكرو، نص مايكرو، ربع مايكرو، حسب حجم المصباح. وين نربطها؟ نربطها هنا في احد اطراف الدخول بالتوالي. هاي المتسعة راح تحدد لنا كمية التيار الداخل للمصباح الليد، وبهذا المصباح مستحيل ان يحترق، لان كمية التيار راح تحددها قيمة المتسعة السيراميك اللي سوف نربطها على المصباح. هسه راح نشغل المصباح سيريز. شوفوا هذا السيريز اخواني حتى اراويكم الطريقة. هذا سيريز بدون متسعة. اذا تلاحظون توهج مصباح السيريز لهذا المصباح والليد، وكذلك توهج مصباح الليد. زين، هسه راح نخلي المتسعة، ولازم ينطفي المصباح السيريز، يعني سحب التياري لازم يكون قليل جدا. طبعا الربط لا على التعيين، تقدر تربطها من هالصفحة على القراصة الحمراء، تقدر تربطها على القراصة السوداء. هسه احنا نربطها بالتوالي مثل ما تشوفون اخواني الاعزاء، وبعدين نربطها. شوفوا توهج المصباح من ضفنا متسعة السيراميك اللي قيمتها نص مايكرو، ومصباح السيريز ما توهج، يعني التيار المسحوب كلش قل. هسه نرجع العملية، نوخر المتسعة بدون متسعة. خلي شوية نقرب لكم اياها حتى تشوفوها. هسه اخواني بدون متسعة، شوفوا المصباح متوهج. هسه نخلي المتسعة بالتوالي، مجرد نضيفها بأحد أطرافها، لا على التعيين، يعني لا على التعيين. نضيف المتسع. شوفوا هسه المصباح متوهج، بس المصباح السيريز ما متوهج. هذا يدل ان هاي الطريقة ناجحة 100%. يعني بهالحالة اي مصباح ممكن ان نستعمله، وان كان بلد عاطل ومشرتين عليه، او لدين ومشرتين عليها، او 3 او 4، وحتى لو نص اللدات عاطلة راح يشتغل وما يحترق، نتيجة وضع المتسعة السيراميك قيمتها 1 مايكرو 400 فولت او اقل حسب حجم المصباح. هذا المصباح اذا صغير، يعني هاي النوعيات تشد له نص مايكرو 0.7 0.6، اللي اصغر راح يشد له يعني 0.2 وهكذا. شوف هسه هاي اشتغل. خلينا نخليه شوية حتى تبين. اشتغل المصباح، ومصباح السيريز مثل ما تشوفوه مطفي. هسه بدون متسعة
شوفوا سحب التيار جد عالي بالنسبة للمصباح السيريس. ان شاء الله الطريقة ناجحة. بالنسبة لهذا شوفوا هسه احنا هنا هذا مصباح هذا واحد عاطل، هذا هسه حنشرت عليه. من الشرت عليه راح شي يصير بيه؟ راح يسحب تيار زايد وبالحالة راح يحترق. شوفوا اخواني هسه هذا اذا تلاحظون هذا منشرتين عليه، هذا بهيج حالة اذا ننطي رأسا 220 يوم يومين يحترق على اكثر تقدير، وانتم كلكم تعرفون هاي الشغلة. بس اذا تضيف لهاي المتسعة راح تصير هاي المتسعة راح تحدد لك كمية التيار المار بالمصباح. وتقدر اذا تضيف مقاومة 560 كيلو اوم بين اطراف المتسعة حتى تتلافى الشحنة المخزونة. متسعة 470 كيلو اوم، عفوا مقاومة 470 كيلو اوم، مقاومة صغيرة ربع واط او اقل، او مقاومة 560 كيلو اوم ايضا صغيرة. هاي اذا تحب تضيفها على المتسعة بين اطراف المتسعة تخليها حتى تفرغ لك الشحنة الموجودة المخزونة بين اطراف المتسعة، حتى لا تعرض نفسك لنتلة خفيفة. هاي اخواني كل ما هنالك. هسه يسألني احد الاخوة سؤال من اجيب هاي المتسعة؟ اخواني موجودة في اجهزة الحماية. هذا جهاز حماية ثلاجة ومجمدة، تقدر تشلحها هاي متسعة 0.68 اذا كان جهاز حماية ثلاجة او مجمدة او تلفزيون او ساتلايت، او 1 مايكرو اذا كان الجهاز حماية سبلت. فتقدر تستفاد من هاي المتسعة اذا عندك جهاز حماية عاطل، تاخذها هاي المتسعة تسمى بالشوكليتة. وموجودة بمصابيح الشحن التورج لايت ايضا، وبكافة الاجهزة موجودة. واذا ما عندك تقدر تروح الباب الشرجي سوق الالكترونيات، موجودة بعدة محلات. واذا تريد تشتري جملة او مفرد موجود عند الاخ ابو مصطفى محل الموسوعة، ايضا عنده الوحدة ب125 يعني باثنين بربع، اثنين قول مال الجهاز حماية 2 بربع، يعني رخيصة جدا. فهذا لمن سألني من أين يأتي. هذا عندنا مجموعة شالعيها من أجهزة قديمة. شوفوهن هذني كلهن ترهام مستعملين. شوفوهن ذني اكو ألوان أخرى، اكو هذا اللون زين، واكو ألوان أخرى، اكو هذا الأخضر، واكو أيضا هذا الجوزي. ألوان مختلفة شركات يعني للجمالية، يعني مجرد هو عازل. شوفوا هذا اللون وهذا اللون اخضر وجوزي وازرق، بس هي نفس الغرض ونفس النوعية، بس يكتبون عليها. اهم شي الفولتية مالتها يا اخواني تكون 400 فولت دي سي. الفولتية مالتها لا تخليها اقل من 450 فولت. اخذ مال جهاز الحماية مال ثلاجة 0.68 400 فولت. شوفوا هسه هاي اذا تلاحظون 400 فولت 0.2 400 فولت. فأهم شيء تكون 400 فولت حتى لا تحترق بالكهرباء. فهذا اليوم إن شاء الله درسنا خلاص. فلا تنسى لايك واشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.